برقبته شلون دم السال. لا لا تقول حكيك هذا باطل وانت تعرفني، انا بكامل قواي ورحت للتحرير واحتاجيت مصلح بس يوجهني. سلمية سلمية غيرتنا صدرية، رغم الإشارة مقتدى تصرخ الحرية، تصرخ الحرية. ما نرضى بظلوم، ما نرضى بظلوم. يغدرون الشايل لافته بيده يذبحوه، وخافوا وصدق تهديده. صوت الشعب مو طلقات، دمع مخبوط بالمأساة، بين الآه والهيهات تكو ثورة. علم مستشهد بهمة، طاح وبقى حز دمه، صدر وما برد عزمه، فدا عمره عمر ورده. بعد بعز شباب الظاهر تحدى، منو يرده يا التحرير شهدي للفخر مجده. شهيد وعالي صوته هلاهل يا تابوته، شهيد وعالي صوته هلاهل يا تابوته. حكومة تريد موته علي هذا العبيد ابنك يا حرية. إدارة الإنتاج والتوزيع علي نزار وأحمد الفتاوي. احكي ايش كم على الطينات يا التحرير، وعماد الطاح ومحمد الصدرية، اجينا بلافته وبعلم مو بسلاح، وأمرنا السيد نسويها سلمية، وشورة الحكومة الغاز والشيلات، وخلي نموت كلنا الشغلة عادية. ليش اغراب لو نطلب لجوء هنا، وجناسينا ترى تقرأ عراقية. يا ظلام خلي البوق ينفعكم بالاعلام، نتظاهر ونشلعكم يا خير نشوف احنا حكومتنا وتفرهدنا، دخير الحية ما تهمنا تظاهرنا. لو هو 6 لو 100 نبدي الوطن يومية، كيف احرار صدرية تعودنا. فلا خفنا والغاز المسيل شلون هددنا، تحزمنا وسيد مقتدى يقول أيدنا. روينا القاعدة منا ولا يبرد عزمنا، روينا القاعدة منا ولا يبرد عزمنا. سياسي اللي نهبنا برقبته دم اخوتي طاح بالتحرير. عفت ما ادري نحسبه نقول عفت البيت، لأن صعبة أقارن قصرك ببيتي، وجيت أطلب بحق الراح واللي يروح، واريد بهالوطن أعرف بتاليتي. بقيت كافي بعد ما تشبع من البوق، وابيض جيبي باقي جي مثل نيتي. للإصلاح كنا وياك ابو هاشم. والارواح لا من عزها ونقاوم. يوميا عذر نسمع من ليل الظلم نجرع، عن ثورتنا ما نرجع بعد كافي. ليش الآن سويته وبمنصبه خليته، شو خلى الوضع هيته وانا غافي. صدرية تظاهرنا وبعد ماكو حرامية ثورية، حيدر وي علي انطت الحرية. هطينا رجال قدها زلم ياهو يردها، هطينا رجال قدها زلم ياهو يردها، للسيد عهدها وبعد نطي زلم يا مقتدى وياه. النشر والتوزيع الشبكي حيدر هاجر.